يلا، اللهم صل على محمد وآل محمد. حياكم الله حبايب قلبي، شلونكم وشلون صحتكم؟ طبعا رجعت لكم بعد قطعة، البارحة نزلت لكم فيديو بس مصورة قبل 12 يوم عن الفيديو تقريبا، لما كركنا بيوضة. في الأفراخ ظني كبرا، طبعا فرق 12 يوم شلون ما يكبرون، بس الأفراخ مثل ما قلت لكم بالبداية، فرق بالحجم مالتهن، بالحجم بالريش، اكو بيهن صغار حجمهن صغير وريش هواي، ريش ريشات اشتافات وهاي وذيل، بس هن حجمهن صغير، واكو بيهن، ريشهن قليل وحجمهن كبير. فما اعرف شنو هاي المشكلة. هسه انا عندي اثنين اكبر اثنين بيهن، واثنين من ثلاثة لا، والباقيات نفس الشي، بس واحد مدقور، لقيت واحد بيهن، هن بيهن واحد مدقور، هذا هو، هذا هو اصلا هذا حتى منفقس معوق، راويتكم اياه بذيك الحلقة نزلت، هاي الحلقة نزلت، شوف نزلت انا اليوم نزلت الحلقة، هذا التصوير اليوم يوم 11 يمكن بالشهر، دقيقة، ايه احنا اليوم 11، هو ذاك الفيديو نزلته يوم 11، راويتكم انه الكتكوت هذا رجله بيها عوق، صبعه بيها عوق، هو نفس المدقور، شو ما اعرف، اعتقد ما يظل مدقور او يكبر، ما اعرف، يمكن اعزله انا، فانتظر فد 4 ايام 5 ايام، هن من اعزلهم منهم وين اعزله هو وحده، لان اخوان هذا مدقور، بس يجي مرض قبل يصحى، اي مرض يجي ياخذه ويعديهن ويموت، وريشه وجناحات كاملة، وريشه كامل مشتف قبل ذني الكبار منه شتف، بس المشكلة حجمه ناعم. اخوان طبعا بسم الله ما شاء الله اكثر الافراخ ورد الباقلة مثل اللي ردته اني، شوف هسه هاي بسم الله ما شاء الله هاي دجاجة، هاي اللي بالنص، هاي يطلع ورد الباقلة بس مو مثل ابوها، يطلع ورد الباقلة ابيض ومنقطة بجوزي، شلون هسه هاي البيضة الدجاجة الكركة مالتنا، بس هي بيضة ومنقطة بجوزي فاتح، يطلع لون يخبل، هو اللون اللي اريده انا صراحة. هن اكثريتهم هذا المدقور هم نفس الشي، هن 4 يمكن ورد الباقلة، لا 5، أو اي 5 ورد الباقلة، كلهن دجاجات حسب ما اعتقد، بس واحد ديج، هسه يجي اللي جا وراكم الديج، الديج مبين واضح ذاك هو ديج، بس الدجاجات ما، بس الباقيات ما اعرف، يجوز لو بيهن ديج لو ما بيهن، اكو بيهن كم واحد عرفهن دجة فما يبينن، الا اعرف سياف يلا يبين. شوف الديج، شوف الديج مبين من هنا مبين، ذاك وين ها الرافع ديله، اجي هذا جوزي، هو اكبر واحد بيهن، هو هذا الديج. ف هاك شوي بس يجي يتعارك، بس يجي واحد يركض يتعارك وياه. فيقولون ان هذا ذا هذا مدقور، ذا ريشه طالع لو لا، ريشه كامل هو جاي يطلع وياهم الريش مالته، بس الحجم ناعم. انه بهذا هم يجي حجمه شويه مو ناعم، لا اخشن منه بس هم ناعم. بيوض لا زين الابيض، هاي قلت لكم عليها هسه الدجاجه. الاسود حجم زين بس ريش قليل، عكس هذا المدقور. بس لو حجم زين وريش ماكو، خلي حجم زين وريش ماكو، الريش يطلع بعدين، بس اهم شي الحجم. وانا جاي اشتغل هنا بروتين، كله بروتين ونخالة، بس اكثر شي بروتين، لو نخالة قليل جاي يعطيهم. هاي بيوضة بعد لها تقريبا 8 ايام متفقس، بس ما اعرف شو هسه تقوم، ما اعرف الجو لان عود حار، بس هسه زين العصرية، بس الظهرية انه نقول حق انه تقوم تبرد البيض وترجع، بس هسه ما اعرف شو كل ما اشوف ذني ياكلن تريد تقوم. هذا تشعشب ذني، حتى اذا انت تريدين تاكلين هسه الكبار تطلعين وياهن والله الك حجة تاكلين، بس ذني شنو صغار، هيك زعطوطتي. اي والله اخوان تلهث تلهث، هذا البيض يجوز حار، شو تشوفون ما تشوفون انتم. هسه احط لها المي، اطبب الهاي المطارة مالتهم جوا. ما يراويكم هذا الثاني، هذا شوفوا شلونه هم ورد الباقي، بسم الله ما شاء الله. هذا بالنص دقيقة، هذا راح اكثر ايش يعني ورد الباقلة. حتى هذا الاسود هم يطلع ورد الباقلة. هذا قام يصبغ على جوزينا بسبب الباقلة، بسم الله ما شاء الله. اديك استفاد شوية، الزمكم وياه، اقدر اراويكم العرف مالته شلون بارز ما اديش. تنظيف يوميا، تنظيف وتعقيم. شوف هالبخاخ، هذا مو هو كان بقى عطر، تتذكرون اللي يتذكر المتابعين القديم يتذكره. يوميا بخبخ فيه. هذا شو اسمه عطر جبته، فرغت العطر، اخذت العلبة مالته، قمت اخلي بيها مي وخلط تفاح وعطر بي. كل ما انظف اعطر بي، كل ما انظف، بس ما ادري ليش ما ادري ليش. شوف هسه الذبان راح يطير. انا من على مود شوية تعقيم، همين الريحة ما تظل، الريحة قوية من نظفتها تقتلني قتل. وخانات ذني غيرت مكانهن، لان المبردة كانت هنا مبردة وغراض، فشلنا المبردة وشلنا الغراض، طبقت الخانة ويا الحايط، ما بقى بس هاي المسافة شوية بيها كاشي وبيها بواري. وهاي خليتها بصفها، هي ما يصير واحدة بصف اللخ، ما يكفن هنا. وهن الغراض خليتهن هنا، وذن من هنا هنا، ذن مال طيور. ذن راح اجرب اذا اكرك بيهن دجاج، اذا كركن بيهن دجاج اضمهن ذن، واذا ما كركن اطيهم. اذا الدجاج ما يكفي يكرك بيهن، بس انا اشوفه يكفي، لان مخليهم وحده هسه بالقفص، ذن الكبار دجاجات خليهم وحده بالقفص جاي بيضا بيها يوميا. ذيك وينها؟ خضرة. الديك ما سولفت لكم على كارثة الديك، اعتذر اذا الصوت جاي يسمع او لا، لان انه شوية جامع. والله لعبت بيهن جولة على مود افرخها. الديك المرة قبل اسبوع اكثر، العفو، انا اعطيهن اكل عصرية، لان عشان كم صدق انا بالنهار نايم، اجيهم بالاربعة بالخمسة، اعطيهن اكل اظل يمهن لحد الفطور، من يصير الفطور اعوفهن واطب. مرات اسد عليهن الباب مال القفص واطب، ومرات اعوفهن. فذيك المرة عفتهن، ورا كملت فطور، هسه كملت فطور وجن دق الباب، اجى جيراننا قال الديش مالتنا يمكم، هو الديش مالتهم مراتي. جينا هنا باوعنا لقيناه بالقفص مال الدجاجات، بالأرضية مال القفص واقف، وهذا فوق معلق. ما عبالنا متعاركات، لأن ذاك ما لقينا بيه دم، وهي ظلمة ما تبين. جيت ثاني يوم لقيت هذا وجهه كله دم. أنا الصراحة لأن ما بوعت على هذا، بوعنا بس على مالتهم. شوف شلون يتعاركون ويا العصفور، يعني. فجيت ثاني يوم لقيت وجهه كله دم، ولقيت منقاره مكسور، والدجاجات ما يكفز بيهن، قام ما يكفز بالدجاج، كسر منقاره. فعرفته، بس قلت حتى إذا عرضه لازم نلاقي لصاحبه، يريد يشتري إلا للذبح مثلا، أو يشوفه مثلا يطلع جزء منقار ما يطلع قشو، ما قالوا لي يطلع منقار. شو هسه قبل يومين، لا مو قبل يومين، صار له يومين ثلاثة، جاي باوع عليه اشوفه يقفز بالدجاج، بس من يقفزهن ما يكلب برقبتها، هيج بس يقفزها، بس يصعدها. اليوم شفته لا والله كلب برقبتها، بس بدا شوي شوي نقول منقاره ما عاد، بدا رجع يقوى، رجع يطلع مثلا منقار جديد بمكان اللي انكسر. هو ذاك اللي انكسر ما وقع، بقى مكلب، ما اعرف التحم، ما جايكم شيء، هو ما يعطي مجال ان واحد يكون شيء حتى يبين. شوف منقاره، شوف كل شيء ما بيه، بس هو ما يكلب بالدجاج ومبين الحافة مال منقار صايرة بيضة، بيها فطر وصايرة أبيض. فما أعرف بلكت نقول بلكت الله يرجع يفوز بيها. من الأفراخ هسه بعد شوية مشيكم هذا الديش وين الصبح غير يطلع هذا الديش ورا ويكم وياه، بس خليني اوريكم الكاركة وارجع لكم. ديش بالبرميل لان هنا جاي بيضا، قلت لكم خليني نسله، جاي احاول اكركهن اخليهم بيض والعدي اخليه بالسله كلها ترسع حتى اغريهم، بس ما يكركن لا الحمراء ولا ام رقيبه. مشونا للكاركه. هواي غضبانة، غضب تسأل عليكم، هواي غضبانة، تسلم عليكم، تسأل على المتابعين غضبانة. غضبانة ان شاء الله بقى لها قلت لكم 4 ايام، ان شاء الله 3 ايام وتبدي تفقس، يعني 4 ايام وانا حسبت 21. بيضاتها غضبانة دجاجة حنينة بالكرك الصراحة، يعني احكيكم وياها. بس شو هسه باردة، شنو حسدناك؟ حتى بعدنا ما لحقنا نحسدك. شو البيضة باردة ولك، ما اعرف، يمكن مثل بيوضة، لان الجو حر يطلع عنهن لي برا. هاي حارة، لا بس ذيك باردة. هاي مال ام رقيبة يمكن، اعتقد من كركتهن قام النبالة مال ام رقيبة ما تبيض. كان البيضة تبين منبلة، بس قامت ما تبين، قام يتشابهن بين مال ام رقيبة وبين بيوضة، لان هي تشبهها نفس الحجم، بس ام رقيبة بيها نبالة، بس من يكركن تروح النبالة. شو طبوين جواج زين، طبوين جواج. والله انت احسن من بيوضة وعلي، هاي احسن من بيوضة، بس من يتفقس بعد ما ادري، خبلة صاحي ما ادري، اظنهم بيضات. يلا نام نام. وهذا الديش طلقتوه، خلنا نحط لكم اياه هنا على خلفية رصاصية. ها شوف ايش قلت لكم انا، ديش مبين ديش، ها العرف مالته. بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. ديك ورد الباقلة، هاي مبينة ورد الباقلة دي. متشلبين بي، كل ما افتح الباب يجون يوقفون علي دي. هاك شوف هذا اخوان ورد الباقلة، بسم الله ما شاء الله، صل على محمد وآل محمد. يلا انزل دور اخواني. هذا بيوضي، اخواني بيوضي، اعطوني بيوضي، لا تشوف بيوضي، لا تشوف بيوضي، بس يجري. هاي بيوضة ما ادري ذي دجاجة، بس مبينة دجاجة هي. بعدها الصلعة مالتها اخوان، تذكروهم كانت صغيرة، كانت الصلعة لما فقست شلب عليها قشر، شلت القشر وشال الريش مالتها وياها، بقت صلعة. هاي ايش سالفاتها؟ كتفه يعني كتفه. عندكم هذا، اصبر اصبر، كان همين هذا هم كان مدقور بس كبر، بسم الله ما شاء الله، يعني صار همين حجم وريش، بسم الله ما شاء الله. هم ورد الباقلة، كلهم ورد الباقلة. السيود تعال، خل السيود، تعال. شرد السيود؟ ها ها ها، ها. وين شرد هذا السيود؟ هم دجاجة، شوف اللون مالته شلونه، هم بدأ يطلع على جوزي، بس ما اعرف. اي والله هم ورد الباقلة بدأ يطلع ابيض ويا الجوزي. هذا اكلكم، اكلوا الدجاجات بعد، انا ما عليه. انا يوميا يعني قبل لا اطبوفين ينامن افتر عليهم، كل وحدة لك مش حاصلتها متروسة، يلا يلا عوفهم، اذا ما متروسة خليها هنا وخليها تاكل. شوف هذا قلت لكم هم كان مدقور كبر، اظل احط له اكل لحد ما يكبر، بس ذاك ما ادري ماله وين. هذا مدقور مالتنا، تعال تعال ولك، وراك تنجرنم علي الا شوي لاحتنا انا عندك. تعال تعال، هاي ورد الباقلة، تعال تعال، وش ملعونة. هاي ورد الباقلة، بسم الله ما شاء الله. ما ادري اوريكم اياها ولا لا. بسم الله ما شاء الله اخوان، صلى على النبي، اللهم صل على محمد. عجباتنا من التليفون. تنقل تليفونهم هن، شوفوا. فحبايب قلبي، اللي هنا وصلنا نهاية الفيديو. أتمنى الفيديو عجبكم، إذا عجبكم اعطونا لايك واشتراك، تعليقاتكم الحلوة. انتظروا الحلقة الجاية، ما راح اصور منها لحد ما تفقس عندنا دجاجة، يلا اصور لكم. تمام، اودعناكم.